السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سامعي الكرام، هذه قناة يوتيوب أجالا چاندني أميد. أصرح اليوم عن عقيدة باطلة التي يقدمها أمام الجماهير جاويد أحمد غامدي والمهندس ميرزا محمد علي جهلمي الباكستاني وغيرهم من المبطلين. فيا مستمعي الكرام، عقيدة المسلمين الصحابة وتابعيهم ومن بعدهم من أهل السنة في الجنة والنار أنهما مخلوقتان في الدنيا حق ثابت، دل على ذلك محكمات القرآن والأحاديث النبوية صلى الله عليه وآله وسلم. فلذلك اتفق أهل السنة والجماعة كافة وفقهاء الأمة الإسلامية وأئمتهم قاطبة، الإمام مالك والإمام أبو حنيفة وصاحباه محمد وحسن، والإمام الشافعي والإمام أحمد بن حنبل وتلاميذهم كلهم ومن تابعهم من المحدثين أجمعون إلى يومنا هذا، أجمعوا على أن الجنة والنار خلقتا منذ خلق هذا الكون الواسع. ومن تطرف وتطرق وذهب إلى خلاف عقيدة أهل السنة فهم على الباطل، لأنهم استندوا إلى تأويل النصوص الصريحة الدلالة ووقعوا في قعر الضلال والزيغ والدجل. سوف يوصلهم الله إلى أسفل جهنم جزاء بما كانوا يكذبون ويأفكون ويتقولون على الله وعلى رسوله غير الحق، وعقابا بما أولوا في النصوص الشرعية في النصوص القرآنية والسنية استنادا إلى عقولهم الزائفة واستدلالاتهم الباطلة المشوهة المزورة. قال الإمام الطحاوي في رسالته العقيدة الطحاوية تصريحا عن عقيدة السلف الصالحين من الصحابة والتابعين إرشادا للأمة الإسلامية إلى يوم القيامة: الجنة والنار حق لا تفنيان أبدا ولا تبيدان، فإن الله تعالى خلق الجنة والنار قبل الخلق وخلق لهما أهلا. فنحن المسلمون متبعون هذه العقيدة الشفافة التي تدل عليها دلالات القرآن والسنة الصريحة. سامعي الكرام، لا شك في أن من تدخل في عقيدة أهل السنة والجماعة الشفافة أنه دجال من دجاجلة 30 المعدودين بلسان نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم بقوله: لا تقوم الساعة حتى يظهر 30 دجالا. أيها المسلمون، لا شك في أن جاويد أحمد غامدي وأمثاله وغلام أحمد القادياني المدعي النبوة الكاذب وجاحد ختم نبوة محمد بن عبد الله الصادق الأمين وغلام أحمد ميرزا المنكر
لأحاديث خاتم النبيين وشاتم الصحابة إسحاق مدني سيالكوتي الباكستاني، والمهندس محمد علي ميرزا جهلمي باكستاني، وأعوانه أجمعون كلهم معدودون في عداد 30 دجالا الذين يطيلون ألسنتهم في حق الصحابة وأهل البيت، ويوقعون الأمة الإسلامية في الأوهام والشكوك والشبه. وإضافة إلى ذلك هؤلاء المذكورون يشربون السم في عروق المسلمين بالعسل، ويسعون التفريق والتشتيت في صفوف المسلمين أهل السنة بأقوالهم وعقائدهم المسمومة. وفي الحقيقة أنهم بمساعيهم ومجهودهم العاطلة الراسبة الفاشلة يقدحون في حق النبي الخاتم محمد صلى الله عليه وآله وسلم لحبه أصحابه أجمعين من آل البيت وغيرهم القرشيين والأمويين والمهاجرين والأنصار وغيرهم من العرب والعجم، ويزرعون بذور العصبية الجاهلية والبغضاء في قلوب المسلمين، ويريدون بذلك تحطيم وحدة المسلمين واتفاقهم وتواددهم وتحاببهم. فعلى جميع المسلمين عدم الالتفات إلى وجهتهم ونظريتهم ومعتقداتهم المضلة، وعدم الاشتراك في ندواتهم وحفلاتهم ومجالسهم المسمومة أبدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.